فالنهارده هنتكلم عن انا اسمي احمد سمير الفار. انا حاليا فيلو في القصر العيني، يعني ام دي سكولر وسي او لشركه اسمها موجات متخصصه في الاي ليرنينج كونتنت ديفلوبمنت. النهارده السيشن احنا يعني كنا ناويين نخليها ساعتين ونص، بس نظرا للتاخير بعتذر عن التاخير، الطريق كان واقف وكده، فهنقلل الوقت شويه بس هنحافظ على الكونتنت بتاعنا زي ما هو. احنا المفروض هنبدا دلوقتي لحد 4:15 هنتكلم على الساينتفك رايتنج، وبعد كده هناخد 10 دقائق بريك، يعني هستاذنكم لو نقدر نقللهم عن كده. هنتكلم على مندلي نص ساعه في الريفرنسنج، وبعد كده هنتكلم على السبمشن، المانuscript سبمشن بعد كده ان شاء الله. ارجو ان احنا نحافظ على السيشن نورمز. اول حاجه الاسئله هستاذنكم ان هي هتبقى يعني هقول لكم احنا عايزين، لو حد عايز يسال دلوقتي ممكن يسال، يعني هنخلي لها سيجمنتس محدش يوقف ويسال. لو حد عايز يروح التويلت او اي حاجه سايلنتلي يقدر يروح من غير ما يستاذن ولا اي حاجه. السايد توكس بليز ليميت السايد توكس، و الموبايل فونز يا ريتها كلها سايلنت بليز. لو حد حابب ينام مفيش مشاكل، يعني تزقلاو بس سايلنتلي ماشي. سموكينج طبعا prohibited لو حد حابب خرمان ولا حاجه، ولو اتضايقتوا مني يا ريت بعد السيشن، يعني لو حد عايز. هنتكلم على each section في المانuscript برضو بالموست كومن ستراكشر. هتلاقوا بعد كده في جورنالز بتقول لكم اعملوا لنا كاستمايزد، بالذات اللي هي الحاجات العاليه قوي زي اللانست وساينس ونيتشر، الحاجات ديت ليهم كاستمايزد فورمات. فانتوا ان شاء الله لما تيجوا تنشروا توصلوا ان انتوا تنشروا في الحاجات ديت، مش هيبقى مشكله بالنسبه لكم قضيه السكشنز الكاستمايزد بتاعتهم. تمام. فهنتكلم على التايتل والانترودكشن سيكشن، هنتكلم عن اوبجكتيفز وهايبوثيسز، هنتكلم عن الليترشر ريفيو والميثودولوجي والريزلتس. وان كان مش هنسترس على حته الليترشر ريفيو ازاي بيتعمل، لان ده برضو جزء المفروض ان انتوا اخدتوه في الشغل بتاعكم في الاي ار سي قبل كده. الايثيكال ستيتمنت، كونفليكت اوف انترست وريفرنسز، كل ده هنتكلم عليه ازاي يتكتب في البيبر بتاعي. بعد كده السيشنز اللي هنتكلم فيها النهارده هنتكلم على ريفرنسنج، ده هيبقى لوحده مش هنتكلم عليه في اول سيشن باستفاضه، والسبمشن برضو ده ثالث سيشن ان شاء الله. اللي مش هيبقى كفرد النهارده ازاي هنفورموليت اور ريسيرش كويستشن. تمام، ده موضوع مختلف. ازاي نعمل الريسيرش ديزاين بتاعنا، ده اوريدي خلاص انتوا اوريدي خلصتوا وعملتوا الريسيرش كويستشن بتاعكم وعملتوا ريسيرش ديزاين وعملتوا الشغل كمان بتاع الريسيرش ورك بتاعكم. الاستاتستكس المفروض ان هي خلصت، ومش هنتكلم على الريتوريكال تكنيكس، الاساليب البلاغيه، يعني المفروض ان انتوا بتعرفوا تتكلموا انجليزي، فالاساليب البلاغيه ديت هتبقى خاضعه ليكم والاديتور اللي هيجي بعد كده يعمل لكم انجلش ريفيجن. خلاص، فالايتمز ديت will not cover النهارده ان شاء الله. تمام. حد عنده سؤال بالنسبه للجزء ده؟ حد عنده يعني كان عنده امل في حاجه تانية واحنا مش اوكي. طيب، عندنا قصه صغيره قوي لواحد شاب كده قاعد يشتغل في لاب. صاحبنا ده قاعد يشتغل 3 سنين، وبعد كده في رساله الدكتوراه بتاعته، وعمل رساله دكتوراه ضخمه جدا، وفجاه خلاص خلص، وفجاه راح ينشر، حط فيها كل اللي هو عايز يقوله، حط فيها رساله كلها،
ماشي. ويعني كتب 30 صفحه بيشرح فيها الموضوع وليه عمل الشغل ده وعمله ازاي وطلع له ايه. جاي ينشر، قالوا له اسفين. هو كان شايف ان الشغل بتاعه ده شغل قوي جدا محدش عمله قبل كده، ماشي. فصاحبنا ده جاله احباط وقام رسم لنا الرسمه دي. شاف الدنيا قدامه سودة، خلاص هو خلص الرساله، قعد شغال عليها 3 سنين، وبالنسبه لبره النشر ده حاجه مانداتوري، حاجه مهمه بالنسبه للشخص بيعمل ثيسز، ماشي. فبعد 3 سنين يجي ينشر، يفاجئ ان البيبر بتاعته مش بتتقبل، و بقى محتاج مجهود اكبر عشان ينشر اللي هي البيس اوف ارت اللي هو عملها، اللي هو شايفها بيس اوف ارت. فعايزين نفكر مع بعض ايه الحاجات اللي صاحبنا ده، يعني هناخد دلوقتي كل واحده وممكن انتوا تقولوا لي ايه الحاجات اللي صاحبنا ده ممكن يكون عملها خلت الارتكل بتاعته تترفض، ماشي. انا هقول لكم على شويه جايد لاينز بعد كده ان شاء الله طول السيشن ديت، وانتوا تقولوا لي ايه الحاجات اللي كان ممكن انتوا في العاده بتعملوها ممكن تكون بتفايوليت الجايد لاينز بتاعتها، ماشي. انتوا عارفين الصوره ديت بيحطوها على حاجات كتيره قوي. طيب مبدئيا كام واحد هنا published articles؟ واحد، انا شفت واحد هنا. 2، حد تاني؟ يا جماعه انا published، حد تاني؟ 3، اوكي. ازيك يا عفيف؟ عامل ايه؟ طيب احنا دلوقتي انا لما كنت قدكم كانوا يقولوا لي يعني ايه طالب ينشر؟ يعني ايه هو مين انت عشان تنشر اصلا؟ كنت اسمع حوارات لان انا كنت انفولد بكثافه في الشغل في الكليه وكده، فكنت اسمعهم بيتكلموا يعني ايه اصلا، ازاي هم مش مصدقين ازاي طالب اصلا يفكر ان هو ينشر. كان عندنا يعني وحده ايفيدنس بيز ميديسن في الكليه، فكان في طلبه انترستد ان هم يشتغلوا فيها ويعملوا ليترشر ريفيو ويعملوا ميتا اناليسيس وحاجات كده، ويجوا في الاخر ما يتحطش اسمهم على الببليكيشن، ويتقال لهم هو انتوا عايزين اسمكم يتحط ليه اصلا؟ فانا عايز حد منكم يرد عليهم. تحبوا دلوقتي تقولوا لهم ايه؟ يعني تحبوا انتوا جايين النهارده تعملوا ايه؟ يعني ليه جايين النهارده؟ علشان تحضروا السيشن ديت. ايه؟ ما سمعتش، ما انا مش سامع. ايه؟ تثبتوا العكس اللي هو ايه بقى؟ بس كده؟ بالعند فيكم هننشر. العلم مالوش سن، ماشي ماشي. تحبوا تقولوا لهم ايه تاني؟ ايوه حقك. ليه حقك؟ انت تعبت البحث. طب انت بتعمل ليه اصلا البحث؟ انت حابب تضيف للعلم؟ اوكي. شهرة، تمام. حاجة في السي في، كويس. بدأنا نبقى براكتيكال اهوت. كويس. ايه تاني؟ انتوا لما بتيجوا تقدموا بره على حاجات الناس بتبص على ايه في السي في بتاعكم؟ الايه؟ ريسيرش اكسبيرينس. كويس قوي. الريسيرش اكسبيرينس ديت تعرفها ازاي؟ published papers، ده من اهم الحاجات. غير الببلش بيبرز في ايه تاني؟ لاب وورك، بوسترز. كويس جدا. هو زي ما اي بروجكت في العالم ليه اوتكمز، او اي شغل في العالم بيبقى له حاجات بقيس بيها السكسس بتاعه، شغلك
كجزء من دراستك كريسيرش بيتقاس بعدد الببليكيشنز اللي شاركت فيها. عدد الببليكيشنز اللي شاركت فيها اللي يثبت ان انت شاركت فيها ان اسمك يكون فيها. خلاص؟ وده بالتالي بيديلك ويت بعد كده في لما تيجي تقدم في شغل، بالذات شغل ريسيرش، او لما تيجي مثلا هتقدم في امريكا وعايز تقدم على ريزيدنسي، فبيبص برضو على الابلكيشنز بتاعتك من الحاجات اللي بتويت يعني. وبالذات يعني زمايلنا اللي بيقدموا دلوقتي يقدروا يفيدونا في الجزء ده. طيب هو ليه اصلا اتعمل حاجه اسمها publishing؟ ليه اصلا في حاجه اسمها scientific writing؟ ليه اصلا بنكتب؟ ليه؟ شباب انا اللي هنام منكم فيه. ايه؟ هنكمل بعض. كويس جدا. نكمل مين؟ اللي كويس جدا. حلو قوي. خلصنا نص المحاضره. ايه تاني؟ لو في نولج جابس. كويس. ايه؟ كويس جدا. ده اللي انا كنت عايز اقوله دلوقتي. ده اوائل الحاجات اللي اتكتبت في العلم زمان. ماشي؟ انتوا عارفين الكيف بينتينجز اللي موجوده في اوروبا، في فرنسا، مش عارف ايه. دي كانت بدايه الكتابه. خلاص؟ والعلم بدأ كده، والناس بدأت تبني على المعرفه ديت لحد ما وصلت لكده. هو لو كل واحد هيجي بيعدي خطوه ويرسم على الكهف، او مش ما رسمش على الكهف، ما رسمش اللي هو وصل له، ماشي، ما كناش هنوصل لكده. خلاص؟ فاحنا زي ما بيقولوا كده we stand on the shoulder of giants. ماشي؟ احنا اللي قبلنا، العمالقه اللي قبلنا، احنا نقف فوقهم، بعد كده يجي اللي بعدنا ويقفوا فوق كتافنا، وهكذا لحد ما نوصل للقمر. ماشي؟ فعموما الناس بدأت تدور من قديم الأزل على حاجة تتواصل بيها مع الناس اللي بعدها، أو تتواصل بيها مع بعض. وبعد كده يعني في physical space، واحد في مكان وعايز يبعت حاجة لحد تاني في مكان تاني عشان يوصل لنفس الليفل من المعرفة. وبعد كده بدأنا نتواصل in temporal space، بقى المعرفة بتنتقل بالزمن. ماشي؟ حلو قوي. فبقى عندنا communication عبارة عن ناس بتبعت وناس بتستقبل، وما بينهما مسج، والمسج ديت لازم يبقى لها properties. عشان المسج توصل لحد زي ما الشخص اللي بعتها كان ناوي فعلا ان هو يستقبلها، ناوي ان هو توصل للشخص ده، محتاجه ايه؟ على صوتك. وسيله. كويس. الوسيله ديت هنا هتبقى الكتابه. ايه تاني؟ ايه البروبرتيز بتاعت الوسيله ديت؟ انا عايز حاجه ات تايم. حد يقول كلمه واحده ات تايم. يفهمها. يعني ايه يفهمها؟ مفهومه. كويس. يعني الاثنين عندهم الشفره بتاعتها، صح؟ يعني الاثنين بيقدروا يفكوا شفره اللغه مثلا. ايه تاني؟ ايه؟ ما تحتملش اكتر من معنى. ماشي؟ ايه تاني؟ trusted. هو مش الهدف من هنا ان هو يعني قضيه التراست، بس هو انا بتكلم، انا دلوقتي بعت رساله، في رساله عند السورس وهتوصل للريسيبيانت، فانا بتكلم ايه البروبرتيز بتاعت الرساله ديت. كل ما كانت كونسايز كل ما كانت احسن، صح؟ ماشي؟ كل ما كانت اسهل في الفهم. ده مثال من الحاجات. بعد كده نيجي لنقطة
الشعوب اللي بتقرا، الشعوب اللي بتكتب، هي الشعوب اللي بتليد. خلاص، احنا لما كنا زمان اكتر شعب بيقرا ويكتب كنا we are leading العالم. كانت الناس بتيجي عندنا مكتبة اسكندرية تقعد تدرس وتتعلم هناك، وبعد كده يروحوا يقروا ويتعلموا ويفورميليت نيو نوليدج وهكذا. ماشي، دي واحدة من الحاجات. البابايراي بتاعتنا اللي زي اسمها ابرز بابايرس، واحدة من الميديكال بابايراي ديت كانت ميديكال، بتتكلم على دايجنوزس لحاجات ما كناش هنقدر نفك شفرتها قبل ما يكتشفوا حجر رشيد، ويقدروا يفكوا الترجمه بتاعت حجر رشيد عن طريق ان هم يقارنوا الثلاث لغات اللي مكتوب بيها. تمام، فهنرجع تاني نفس السؤال بس عايز اجابه مختصره. احنا ليه بنكتب؟ نعم، بروجرس. كويس. ايه تاني؟ عايز جمله واحده. ايه؟ تكومينيكيت. ماشي، فلو انا يعني ما كتبتش اللي عندي، انا بالنسبه للناس التانية انا مش موجود خلاص، او مجرد كائن ضوضائي موجود في بقعه ما من الارض عمال بيزعق وعمال بياكل ريسورسز وخلاص. ماشي، لو ما فدتش الناس بحاجه، لو I didn't communicate معاهم بحاجه مفيده ليهم، انا ماليش لازمه. تمام، نيجي بقى لاكتر طريقه بنكوميونيكيت بيها الساينس، وهي الببليكيشنز، الساينتفك ببليكيشنز او البيبرز بتاعتها. بيقولوا ان الفورمات اللي احنا بنستخدمه دلوقتي اللي هو introduction methods results and discussion بيسموه امراد، ده the most common فورمات بيتكتب بيه اي scientific publication. تمام، لان وبقى ده النورم اللي اي حد بيبص على بيبر بيبص على السيجمنتس ديت مكتوبه ازاي في البيبر ديت. ماشي، وبقى عينه لما حد انتوا اخدتوا كريتيكال ابريزل ولا ما اخدتوش؟ اخدوا كريتيكال ابريزل. لما دلوقتي بعمل كريتيكال ابريزل للبيبر، انا ببص على البيبر على حتت معينه. يعني انا دلوقتي همسك بيبر فببص على اكتر، يعني لو انا عايز ادور على ريسيرش كويستشن بدور عليه فين؟ الريسيرش كويستشن بتاع البيبر اللي انا همسكها. نعم، في الانترودكشن. كويس جدا. فانا دلوقتي عارف لما هبص على البيبر ديت وعايز اوصل للريسيرش كويستشن بتاعها ببص على الانترودكشن، عايز اشوف اتعملت الريسيرش اتعمل ازاي فببص على الميثودز. تمام، هنيجي دلوقتي احنا اللي هنركز فيه في السيشن ديت ازاي هنفورمات الريزلتس بتاعتي بحيث انها تتقبل في جورنال انا ناوي اسبميت فيه. ماشي، هنيجي ازاي اختيار الجورنال ده في السيشن الجاي ان شاء الله. احنا دلوقتي هنتكلم على سبمشن او فورماتنج بيبر في جورنال بيسبورت الامراد فورمات. عرفنا يعني ايه امراد فورمات؟ ماشي، اللي هو الانترودكشن ميثودز ريزلتس ديسكشن فورمات. خلاص، اول حاجه بكتبها في البيبر ديت ممكن تبقى اخر حاجه يعني، بس انا بحب دايما اكتبها في الاول لان هي زي كونتراكت بيني وبين الناس اللي اشتغلوا معايا في البيبر ديت. ايه عنوان البيبر؟ اللي هي التايتل بيج. التايتل بيج ديت صفحه بكتب فيها المانuscript تايتل، عنوان البيبر بتاعتي. ده اول حاجه اي حد هتيجي عينه عليها في الارتكل. مظبوط، فلازم يبقى كونسايز على قد ما يمكن. ماشي، لان هو ده زي التويتايه بتاعت التويتر كده، لازم تبقى كاتشنج اي عشان الشخص بعد كده يدخل ويبدا يداونلود البيبر ديت. وده نفس الكلام اللي بيحصل مع الاديتور والريفيور. ده اول حاجه هيبص عليها
لازم تبقى اي كاتش بالنسبه للاديتور والريفيورز. ماشي؟ لان هم برضو يهمهم ان الناس اول ما تشوف الارتكل تدخل تعملها داونلود، لان الداونلود بفلوس. مظبوط؟ مش كده؟ بعد كده الاوثرز. مين الاوثرز اللي هكتب اساميهم على البيبر ديت؟ هنتكلم دلوقتي ان شاء الله على الاوثرشيب في السلايدز الجايه. بس هنا انا بالنسبه لي يهمني ان كل الناس اللي شاركت في البيبر ديت اساميهم تبقى موجوده بالافيليشنز بتاعتهم، ولو في حد ليه اكتر من افيليشن يتكتب الافيليشنز الثانيه بتاعته. الافيليشن اللي هي ايه؟ تبع جامعه معينه او تبع مستشفى معينه او كده، المكان اللي بيدرس فيه او بيشتغل فيه. بعد كده في نفس الصفحه ديت بكتب عدد الكلمات بتاعت الارتكل، عدد كلمات الابستراكت. كل حاجه من ديت مهمه. عدد كلمات الارتكل، عدد كلمات الابستراكت، كام تيبل في الارتكل بتاعتي، كام فيجر، وكام ريفرنس. ماشي؟ وهنخلي بالنا واحنا بنتكلم كمان شويه ان كل الحاجات ديت ليها ليميتيشنز. يعني ما ينفعش يبقى 7 والجورنال بيقول لي الماكسيمم بتاعك 5. ما ينفعش عدد الووردز في الارتكل تبقى 5000 والجورنال بيقول لي الماكسيمم للتايب ده من الارتكلز 2000. ماشي؟ بعد كده الكورسبوندنس. مين الشخص المسؤول عن الكوميونيكيشن في الارتكل ديت؟ لو حد هيبعت حاجه عشان يستوضح حاجه عن الارتكل، مين الشخص المسؤول؟ مين الشخص المسؤول عن الكوميونيكيشن بين التيم اوف ريسيرش والجورنال؟ اي كوميونيكيشن هتروح على مين؟ فبتكتب الادرس بتاع الكورسبوندنت اوثر، وبتكتب الادرس بتاع او الرقم التليفون، ولو في فاكس وايميل تكتبهم كلهم برضو في الكفر بيج. لو انت اخدت اي فند من اي مكان including scholarships، يعني انت رايح دلوقتي هتقضي مثلا جزء 6 شهور مثلا ولا حاجه في لاب معين وانت رايح على سكولرشيب، تكتب السكولرشيب اللي انت طالع عليها في الفاندنج ده. الفاندنج ده ساعات بيبقى موجود مكانه في التايتل بيج او في الاكنولجمنت. ماشي؟ ساعات بيطلبوا الاثنين. فانت عينك تبقى في الجايد لاينز بتاعت الجورنال على هم عايزينه فين. الايثكس، هل البيبر بتاعتك ده او الشغل بتاع الريسيرش بتاعك كان محتاج IRB ابروفل؟ يعني ايه IRB؟ شباب ايه؟ Institutional Review Board. مظبوط. ده البورد مسؤول او الهيئه المسؤوله عن الايثكس، الايثيكال الباك جراوند بتاعت الشغل بتاعي. فلو انا اخدت انستتيوشنال ريفيو بورد وعملت كونسنت للبيشنتس بتوعي، بقول الابروفال ده اتاخد منين، تاريخ الابروفال، ولو ليه رقم بيتكتب، ولو العيانين بتوعي اتاخد لهم كونسنت بكتب اذا كان اتاخد لهم كونسنت ولا لا. الجزء ده تاني برجع اقوله في الميثودز. اتفضل. لا بتقول ان هي اتاخد الا اذا كان الجورنال طالب حاجه. يعني انت انليس ان هو ما قالش حاجه في الجايد لاينز بتاعت الجورنال، بتكتب بس ان هو ده المطلوب. بعد كده الكي ووردز، الكلمات المفتاحيه اللي الناس لو دورت بيها توصل للارتكل بتاعتك. ديت في الاغلب بتبقى يعني مثلا لو بتكتب ارتكل عن ديزيز معين بيبقى اسم الديزيز، ولو ليه روت، لو هو مثلا within group of diseases مثلا بتكتب برضه الجروب اوف ديزيزز، ولو في انترفنشن معين استخدمته بتكتب الانترفنشن اللي استخدمته ده. يعني في العاده بيبقى ما بين 4 و 7 كي ووردز حسب الجورنال يعني. تمام؟ نيجي بقى لحته الاوثرشيب.
مين اللي يتكتب اسمه في الارتكل؟ مين اللي يتكتب اسمه في الاوثرز بتوع الارتكل؟ ده سؤال موجه لي. حد يقترح يعني اسامي؟ حد يقترح بوزيشن اللي اشتغل في الستادي ديزاين؟ الايديا اونر. نعم. البي اي ده اول واحد. قصدك ايه بالبي اي؟ بي اي ده اختصار ايه؟ برنسبل انفستيجيتور. ده اللي هو عمل تمام كويس. المنتور او السوبرفايزر ده اخر واحد. ماشي. حد عنده اقتراحات تانية مين اسمه كتب في البيبر؟ الايديا اونر. اوكي طيب تمام. انتوا كل اللي بتقولوه مظبوط، فيما عدا لو واحد طلع بفكره وما عملش فيها حاجه، ده يعني ملوش يعني ما عملش حاجه في الارتكل، زي اي حد بيقول اي حاجه في الشارع وما بيعملهاش. ماشي. فاللي بيعمل الشخص اللي هو اكتفلي انفولد في الستادي ديزاين زي ما انتوا قلتوا، والرايتنج والريفيجن والاكسبتنس، الفاينل اكسبتنس بتاع البيبر، ان هو يعني قرا البيبر في الاخر وقراها يعني واقتنع بيها وخلاص وقال دي تبقى سبميتد. ده واحد من الاوثرز. كل الاوثرز لازم يبقوا كده، كل الاوثرز لازم يبقوا شاركوا في الديزاين بتاع البيبر، في الكونسبت بتاع البيبر، لازم يكونوا شاركوا في جزء من الرايتنج بتاع البيبر، ولازم كلهم يبقوا موافقين. لو حد فيهم معترض على البيبر يبقى ما ينفعش يبقى اوثر، ما ينفعش يبقى اوثر في البيبر ده. ماشي؟ لان هو في الاخر ده عقد، اي بيبر ده عقد ما بين الناس، لو هو مش موافق عليه خلاص ما يبقاش اوثر. ماشي؟ لان في الاخر لو في حاجه، لو اتبنى عليها اي براكتس بعد كده مسؤوليه بالظبط. في جايد لاينز، لو عملتوا سيرش كده على اوثرشيب جايد لاينز هتلاقوا صفحات بتقول لكم بالظبط مين المفروض يبقى اوثر على انهي بابليكيشنز. ماشي؟ ومنها مثلا واحده من الحاجات، حد يسمع عن الجيست اوثرشيب؟ ان يبقى حد عنده اقتراح؟ انا سمعت حاجه كده هنا، هو الوشواش عالت بس مش اكتر. حد عنده اقتراح على موضوع الجيست اوثرشيب؟ ان يبقى عندك مثلا واحد صاحبك او واحد استاذ مثلا وبتجامله، فبتروح كاتب اسمه عندك، كاتب اسمه في البابليكيشن بتاعتك، علشان هو برضه يظبطك في بيبر تانية ويكتب اسمك معاه ومش عارف حاجه كده، يعني مجاملات يعني. طيب واحده من الحاجات برضو اللي تهمنا ان احنا ممكن نعمل الفيرست اوثر يبقى شير ما بين اكتر من شخص. لو في مثلا 2 عملوا significant contribution لبيبر معينه، والاثنين كانوا اكتر ناس اشتغلوا فيها في البيبر ديت، ممكن الاثنين يبقى اساميهم في الاول، وبعد كده في اخر هو واضح ان ده فيرست وده سكند، فما فيش حاجه هتبين الكلام ده غير ان انا اكتب في الكونتريبيوشن تحت، بعمل سيكشن اسمه كونتريبيوشن او اوثرز كونتريبيوشن. بعد ما خلصت الدسكشن بروح كاتب حاجه بالعنوان ده، واقول ان فلان الفلاني وفلان الفلاني shared يعني the same contribution في البيبر ديت، فهما كده الاثنين دول shared first author. ماشي؟ الجزء بقى نيجي للجزء بتاع الانترودكشن. في البدايه لو حد هنا جايب ريزلتس معاه بحيث يشتغل على الشغل ده واحنا بنتكلم، محدش جايب ريزلتس بتاع الشغل بتاعته. طيب في الانترودكشن انا ببدا بالجنرال توبيك بتاع الشغل بتاعي. يعني حد يقترح لي كده موضوع؟ انا سمعت حاجه
يا جماعه الموضوع ما فيش فيه مشاكل، بس علوا صوتكم كده. ايه fever of unknown origin. ماشي، وايه السؤال بتاعك؟ ده في انهي population؟ لا انهي population؟ childhood، adulthood، disease معين، adulthood fever of unknown origin. ماشي. طيب احنا ممكن نروح جايبين الجنرال توبيك اللي هو عموما الفيفر اوف unknown اوريجين، اكتب عليها فيفر اوف unknown اوريجين از كذا، ان هي او البريفالنس بتاعها كذا عموما. وبعد كده باخد سبست من العنوان الرئيسي اللي احنا قلناه ده، واقول ان في الادلت هود فيفر اوف unknown اوريجين از تك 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 كذا. ماشي. واقول مثلا البريفالنس بتاعها والكوزز الناس قالتها قبل كده. ماشي. وبعد كده بقول ان احنا عندنا مثلا بدخل ان نارور سكوب، واقول ان احنا مثلا عندنا مشكله في الدمرداش ان احنا ما نعرفش البريفالنس بتاعها. ماشي. ولو انا هتكلم، لو انا هبقى سبيسيفيك على يونت معينه، بقول انا بالذات في اليونت ديت خلاص بطرح المشكله. لما اوصل لنارو بوينت ببدا اطرح المشكله خلاص. وبعد كده ثالث او رابع جمله او رابع باراجراف بروح قايل والايم اوف ذا ستادي بتاعتي ان انا ادسكاس البريفالنس بتاع الفيبر اوف انون اوريجين. ماشي. فده اللي بنعمله دلوقتي from broader scope to narrower. بعد كده from the pinpoint scope to research question. وبعد كده الايم of the study. ماشي. ده ستاندرد باثواي. دلوقتي انا بتكلم على الديزيز عموما او بتكلم على التوبيك عموما، بعد كده بروح جاي اخد حته صغيره من الموضوع اقرب للشغل اللي انا هعمله في الريسيرش بوينت بتاعتي. بعد كده بروح طارح المشكله بتاعتي اللي انا بدور لها على حل كانت كذا، والسؤال بتاعي الريسيرش كويستشن بتاعي كان كذا. خلاص فول ستوب، خلصت الانترودكشن. الانترودكشن ديت اسهل حته في الببليكيشن بتاعتي يعني كلها، علشان كده ناس كتيره بتقول خلوها للاخر، يعني دي اخر حاجه ممكن نكتبها في الببليكيشن بتاعك. بعد كده السبجكت اند ميثودز. السبجكتس اند ميثودز المفروض فيها كل الحاجات اللي انا عملتها وكل الادوات وكل الماتيريالز اللي انا استخدمتها في الريسيرش بتاعي. تمام؟ فلو انا استخدمت بيشنتس بقول مين البيشنتس اللي انا اشتغلت عليهم. لو انا استخدمت داتا، انا جبت داتا من على الانترنت، بقول الداتا ديت جبتها ازاي، جمعتها ازاي، ونظمتها ازاي، وبدات اشتغل عليها ازاي. لو انا عملت سيرفي مثلا بقول السيرفي ده انا جبته منين. ماشي. لو انا عملت حاجه يعني الريسيرش الكويستشنز نفسها اللي انا كتبتها في السيرفي ديت جمعتها من اكتر من بابليكيشن قبل كده عشان استخدمها بعد كده في المقارنه، او انا عملت بايلوتنج لشويه اسئله من دماغي وبعد كده نزلت وقمت عامل عليها تيستنج في المستشفى وبعد كده رجعت حطيتها تاني في الاسئله بتاعتي. بقول كل الكلام ده، كل حاجه عملتها علشان ديفلوب الميثودز بتاعتي بقول انا عملتها ازاي في الجزء بتاع الميثودز. لو استخدمت مثلا جايد لاينز، حاجه من الحاجات ان حاجه من الحاجات في الكمبيوتيشنال بيولوجي يعني ان ممكن يبقى عندك بروتوكولز معينه، فتقول انا استخدمت البروتوكول اللي اتنشر في الجورنال الفلاني علشان انالايز الداتا بتاعتي، او استخدمت السوفت وير الفلاني علشان انالايز الداتا بتاعتي. هتحتاج جمله هتلاقوها في كل الارتكلز اللي احنا بننشرها، احنا استخدمنا مايكروسوفت اكسل فيرجن كذا زائد البرنامج اللي هو الاس بي اس اس فيرجن كذا علشان انالايز الداتا بتاعتي، وبكتب بين قوسين اسم الشركه. ماشي. ولو انا استخدمت statistical methods معينه عشان انالايز
الداتا بتاعتي، استخدمت كاي سكوير، استخدمت وات ايفر الستاتستيكال تيست اللي استخدمتها، الحاجات الكومن ديت ما بنشاورش في العاده للريفرنسز بتاعتها. يعني الناس اللي حطت الميثود اللي اسمه كاي سكوير ده كانت اقترحت ان هو يتم استخدامه في بيبر، برضه بيبر بتاعت statistics مثلا. ماشي، الحاجات الكومن قوي ديت ما عدناش بنشاور لها في الارتكل بتاعتنا. بس لو انا استخدمت حاجه مش كومن قوي، حاجات statistical methods جديده، بروح ريفير للارتكلز بتاعتها في الليترشر. واحد مثلا قال دلوقتي في statistical test ممكن يستخدم في بالذات الحاجات بتاعت البايو انفورماتكس والشغل بتاع الجين اكسبريشن والكلام ده، لانه لسه شغل جديد، فكل يوم بيطلع له ميثودز جديده. تمام؟ حد هنا فاميليار بالبايو انفورماتكس والكمبيوتيشنال بيولوجي؟ فهتلاقوا كل يوم بيطلع ميثودز جديده. فعشان يعني الناس تاخد بالها من الميثودز ديت وتراجعها، لان لسه الريفيورز مش فاميليار بيها، فبشاور عليها، بشاور على الريفرنس بتاعها في الارتكل. بعد كده عندي الجزء بتاع السكشن بتاع الريزلتس، ده اهم سكشن عندي في الارتكل. خلاص، الناس بتقول، يعني الناس اللي بتقترح الكتابه بتاعت الارتكلز المفروض تبقى ازاي، بتقول ان الريزلتس المفروض يبقى اول حاجه تتكتب. ماشي، لان ده اللي انا هاوتلاين فيه الشغل بتاعي، انا ايه اللي هاخده من الشغل بتاعي كله. وبعد كده بقول انا علشان اوصل للريزلتس ديت عملت ايه في الميثودز، يعني بالترتيب كده. ده اقتراح، ما هياش مش حاجه ستاندرد. يعني الناس بتقول لو حد عايز يكتب بابليكيشن يبدا بالريزلتس، يشوف هو هينكلود ايه من الشغل اللي اشتغله في البيبر ديت. خلاص، يعمل كده. حد استخدمتم المايند مابينج قبل كده؟ كم واحد استخدم مايند مابينج؟ طيب انا هستاذنكم، يعني لو ينفع مثلا، لان المايند مابينج هيفيدكم كلكم، فهستاذنكم لو تعملوا سيشن بعد كده ان شاء الله، لان هو اوت اوف ذا سكوب هنا على المايند مابينج. المايند مابينج لو انا استخدمته في كتابه الريزلتس هينظم لي الدنيا جدا. هتعرفوا يعني دماغكم هتبقى متنظمه وانتوا بتكتبوا الجزء بتاع الريزلتس في البيبر. هو انا هتكلم على ايه الاليمنتس اللي انا هناقشها في البيبر بتاعتي. مثلا كمثال كده، الديموغرافيكس بتاعت الفيفر اوف انون اوريجين. ماشي، وبعد كده الديسكريبتيف ستاتستكس بتاعت حاجه سبيسيفيك بقى للبيشنتس دولت، كان عندهم ديزيزز معينه، حاجه بقى غير الايدج جروبس والجندر والكلام ده. بقعد احط لها الديسكريبتيف ستاتستكس بتاعتها. ماشي، في الكلينيكال ترايلز في حاجات مانداتوري. حد قرا بيبر قبل كده بتاعت كلينيكال ترايل؟ كم واحد قرا كلينيكال ترايل بيبر هنا؟ كويس جدا. في اول فيجر نمبر 1 في اي كلينيكال ترايل اسمه ايه؟ اسمه كونسورت ستيتمنت. فيجر نمبر، لو اخدتوا بالكم اي كلينيكال ترايل منشوره في جورنال مهم، فيجر نمبر 1 اسمه كونسورت ستيتمنت. كونسورت ستيتمنت ده بتقول انا ازاي البيشنتس دخلوا عندي الكلينيكال ترايل. انا سكريند كام 1000 بيشنت، ايوه بالظبط، انا سكريند عندي كام 1000 بيشنت، كام بيشنت كانوا اليجيبل للستادي بتاعتي، بعد كده كام بيشنت اتعمل لهم راندومايزيشن، يعني البيشنتس اللي اتعمل لهم في الارم ده كام بيشنت، وفي الارم ده كام بيشنت، بعد كده كام فعلا واحد بدأ التريتمنت، وبعد كده كام واحد خلص علاج. في ناس ممكن تكون ماتت اثناء العلاج، في ناس اختفت اثناء العلاج، وبعد كده فضل كام واحد في اخر الكلينيكال ترايل at the time of closure. ماشي، دي مهمه جدا. تفتكروا دي مهمه ليه؟
ابينهم ازاي؟ ابينهم بطريقه واضحه ليه؟ ما اخليها مستخبيه عشان البايز. which kind of bias؟ اي بايز، اي بايز. طب يعني ايه بايز؟ عدم الحياديه. كويس جدا، اللي هو الانحياز. بالظبط، شاطرين. هو مهم طبعا اول حاجه زي ما عمر قال عشان الفيزيبيليتي، الاكسبوجر، الترانسبيرنسي بتاعه الشغل بتاعي. لو انا قلت ان العيانين اللي دخلوا عندي كلينيكال ترايل كانوا كذا ودولت، وانا استخدمت الرقم الاخير اللي هو العيانين اللي فضلوا معايا، فانا كده ممكن يكون عيانين عندي ماتوا نتيجه التريتمنت وانا ما قلتش اساميهم، قصدي ما عدتهمش معايا خلاص، واستخدمت بس العيانين اللي فضلوا في الاخر وشفت منهم قد ايه استجابوا وقد ايه ما استجابش. تمام. عندنا كمان احنا اتكلمنا على الاستاتستيكال ميثودز برضه. احنا عندنا حاجتين، تو اناليسيز ميثودز بنستخدمهم وبالذات بيهمونا جدا في الايفيدنس بيز ميديسن، اللي هو البير بروتوكول اناليسيز وايه تاني؟ عندنا نوعين مهمين جدا بيبينهم برضو الكونسورت ستيتمنت، مهمين جدا في الاناليسيس بتاعت اي كلينيكال ترايل. البير بروتوكول اناليسيس وايه؟ حد عنده اي اقتراح؟ وايه؟ والاتنشن الانتنشن تو تريت اناليسيس. خلاص؟ النوعين من الاناليسيس، واحد مهتم بالعيانين فعلا اللي انا كنت ناوي ادخلهم الاستادي ومنهم ناس كملوا ما كملوش، والعيانين اللي فعلا اخذوا العلاج وكملوا معايا. ماشي، لازم يتعمل التو اناليسيز دولت في الاستادي بتاعتي، وده بيبان من الكونسورت ستيتمنت. ماشي. بعد كده بعمل اي ديسكريبتيف اناليسيز، اي بقى فريكونسيز، مين وميديان وخلافه. ولو انا حاطط مثلا انفرنشال statistics، هعمل مثلا statistical tests عشان تطلع لي conclusions معينه، correlations whatever. كل ده بيجي في اخر الريزلتس. ماشي. يعني انا ببدا بالبسيط وبعد كده بعقد. خلاص، ببدا بقى ممكن حتى اخد كل فاريبل لوحده، الايدج، الجندر، مش عارف ايه، وديسكرايب كل حاجه من دولت حسب بقى انا كنت عامل انواع الفاريبلز. المفروض اخدته statistics مظبوط، فكل نوع فاريبل ليه statistical tests بتتعمل عليه. ماشي. فممكن امسكهم بقى descriptive variable وبعد كده ادخل على الكورليشن ما بين الفاريبلز ديت وبعضها حسب بقى الريسيرش كويستشن اللي انا كنت حاطه. تمام؟ حد عنده سؤال؟ حد عنده سؤال؟ محدش عنده. طيب نيجي بعد كده للدسكشن. الدسكشن برضه بنفس الطريقه، بس انا بمشي عكس الانترودكشن. في البدايه انا بقعد اكومنت ببساطه جدا على الاليمنتس اللي طلعت لي. الجروب ده كان اكتر من الجروب ده من غير اعاده النتائج، يعني انا ما بقعدش ارص النتائج تاني في الدسكشن. بعلق على الاستادي بتاعتي فاريبل، ممكن يعني مش لازم فاريبل بس جروب اقول مثلا اكومنت على الجروب ده كان اكتر من الجروب ده. بعد كده الليفل اللي بعده اقول ليه احتمال ان ده يكون ايه الاسباب من الشغل بتاعي والاسباب من الببليكيشنز الثانيه. ماشي. ابدا اكورليت الشغل بتاعي بالليترشر سيرش اللي انا عملته قبل كده. ماشي. واقول ازاي ممكن الشغل بتاعي ده يبقى ابليكابل على
البيشنس بقى لما ينزل المستشفى، يعني ازاي اخد الشغل بتاعي ده وانقله للكلينيكال براكتس. خلاص، ازاي بقى يفيد الناس في الشارع. ماشي، ديت من اهم الاجزاء في الدسكشن. الجنراليزيشن او الجنراليزابيلتي بتاعت الداتا بتاعتي او الستادي بتاعتي، ودي واحده من الحاجات اللي الريفيورز والاديتورز بيبصوا عليها. هو انا ليه هنشر الكلام ده؟ ماشي. بعد كده الجزء بتاع الليميتيشنز. يعني ايه ليميتيشنز؟ الصعوبات، الديفكتس. ايه يا عمر، انت عايز تقول على البيبر بتاعتك فيها ديفكتس يا عمر؟ ايه؟ صعب تبقى ايديال. ساعات كتير بتبقى في البيبر بتاعتي ممكن يبقى فيها فعلا حاجات ناتجه عن ان مثلا انا ما عنديش اكسس لكل البوبيوليشن مثلا. ماشي. او يكون عندي في الاناليسيس بتاعي فاريبلز كتير، وانا نتيجه ان انا ما عنديش كمبيوتيشنال باور كفايه، ما عنديش كمبيوترات كفايه، مش قادر انالايز الداتا دي كلها، فانا استخدمت حاجات معينه، عملت فيتشر سيلكشن مثلا. تمام. فبقول ان انا ما كانش عندي الانف ريسورسز عشان اعمل اناليسيز للشغل ده كله. تمام. حد تاني يقول لي انواع ليميتيشنز. انتوا خلاص وصلت لكم يعني ايه ليميتيشنز؟ السامبل سايز. تمام، كويس. مثلا انا كنت حاطط في دماغي سامبل سايز ومش كل السامبل سايز جاته، يعني كان المفروض ما دام حاطط سامبل سايز اجيب حاجه. ماشي. حد عنده اقتراح للليميتيشنز؟ في مشكله في السامبلينج. هو يعني هو صح، انت عندك حق، بس انت ممكن تعمل يعني كولابوريشن، تبدا تعمل نتوركينج مع ناس في مستشفيات تانية. تمام، عندك حق. وبعد كده الفيرذر وورك، الناس لما تقرا البيبر ديت انا ممكن اقترح عليهم يا جماعه اللي حابب يكمل في النقط ديت. انا شايف انا عندي اقتراحات في البيبر بتاعتي ان الناس ممكن تاخد الاليمنتس ديت، والنتيجه اللي انا الليترشر ريفيو اللي انا عملته، فانا شايف ان في حتت مفتوحه للريسيرش، اللي حابب يكمل فيها. ودي برضو تهم الريفيورز والاديتورز بتاع اي جورنال. ليه؟ عشان السايتيشن بعد كده بيرفكت. لان هو لما حد يلاقي حد دلوقتي شايف ان في اسئله مفتوحه في الارتكل ديت وقرر ان هو يشتغل عليها، هيشاور على انهي ارتكل يقول الاسئله ديت كانت مطروحه للسؤال، مطروحه للريسيرش على الارتكل بتاعتك اللي انت كتبتها. فده هتهم الاديتورز والريفيورز، علشان كل ما كانت عدد السايتيشن، عدد الريفيرالز للارتكل بتاعتهم اكتر، كل ما زود الامباكت فاكتور بتاع الجورنال. انتوا عارفين يعني ايه امباكت فاكتور؟ حد هنا مش عارف يعني ايه امباكت فاكتور؟ حد عارف يعني ايه امباكت فاكتور؟ حد عارف يعني ايه امباكت فاكتور؟ يعني طيب هنتكلم عن الامباكت فاكتور في الموضوع الجاي ان شاء الله، في السيشن الجاي. بعد كده السكشن بتاع الريفرنسز. انتوا حاولتوا تقروا الابلكيشنز، حاولتوا تقروا بيبرز وتجيبوا منها ريسيرش كويستشنز وتربطوا البيبرز مع بعض. تمام؟ حد هنا ما قراش بيبر قبل كده؟ ايه؟ اسال السؤال تاني يعني، طب حد قرا بيبر قبل كده؟ طيب اوكي. فلما بنلاقي بيبرز
ريليتد بتخدم البيبر بتاعتنا، سواء بنينا منها الريسيرش كويستشن بتاعنا او فادتنا في الميثودز او كورليتد او قدرنا يعني نربط النتائج بتاعتها بالنتائج بتاعتنا ونطلع بكونكلوجن جديده. يعني مثلا لقيت ان هم عالجوا جروب معين وانا ما عالجتش الجروب ده وعالجت جروب تاني وطلع نفس النتائج، سواء عالجته او ما عالجتوش نفس النتيجه، فانا هقترح ان انا اعالجه ولا ما اعالجوش. اذا كنت انا ما عالجتوش وهم عالجوه، فليه اديله بيردن؟ ليه احط على العين بيردن؟ تمام؟ فيبقى ايه؟ ما عالجوش، ما اديلوش حاجه اذا كان نفس النتيجه. خلاص؟ او لو هو يعني سواء عالجته او ما عالجتوش النتيجه وحشه، يبقى احنا الاثنين غلط والمفروض ندور له على علاج تاني. ماشي؟ خلاص؟ واحده من الحاجات برضو المهمه في الريفرنسز ان انا انشور ان انا اخدت الارتكلز المهمه في الفيلد ده. يعني ارتكل لقت مثلا يعني كانت عملت بريك ثرو في الفيلد ده، او ناس ليهم عملوا شغل كتير، ريسيرش جروبس عملوا شغل كتير في الفيلد ده، ويمت للشغل بتاعي ده بصله، اي بليف ان انا المفروض انكلودهم في البيبر بتاعتي. لو مش عشان ان هم فيري ريليتد او مش بيخدموا الهايبوثيسز بتاعتي، يعني لو هم ضد الهايبوثيسز بتاعتي I should include them برضو على الاقل علشان acknowledge their work. تمام؟ احنا عندنا في الساينس the coin of acknowledgement هي السايتيشن. لو عايز تقول لحد شكرا بتسايت الارتكل بتاعته. تمام؟ لدرجه ان في ناس في اوثرز يروح جاي لك كده يلاقي مثلا بيبر اتنشرت وما قالتش على اي ارتكل من اللي هو عاملها، والراجل ده يعني هاري نفسه في الشغل ده بقاله 30 40 سنه، فممكن يروح كاتب يعني رادد على الارتكل بتاعتك بليتر تو اديتور ويتنشر جنبه ان انت ما يعني intentionally كده you didn't include their publications. يعني شكلها سخيف يعني. ماشي؟ انا بشوفها كتير يعني. بعد كده عدد الريفرنسز مش حلو جدا ان انت مش حلو ان انت حاطط 100 ريفرنس في ارتكل صفحتين ثلاثه. انت you should include الارتكلز فعلا المهمه و should consider الليميتس بتاعت عدد الريفرنسز زي ما هيتقال بعد كده في الجايد لاينز تو اوثرز. اخر حاجه في البيبر بتاعتي التيبلز والفيجرز والسبلمنتري داتا. في العاده الجورنالز بتاخد في الارتكلز ساينتفك اوريجينال ارتكلز ما بين 5 و7 توتال، يعني توتال تيبلز وفيجرز مع بعض ما بين 5 و7. يعني الاكستريمز صعب ان انت تلاقي حاجات اكتر من كده. ماشي؟ ولو لقيت لقيت مثلا حاطين لك ليميتيشن 4 او حاجه وانت عندك حاجات كتيره صور كتيره عايز تنكلود في البيبر بتاعتك، اعمل حاجه اسمها كومبوزيت فيجر، تنكلود اكتر من فيجر ريليتد لبعض في نفس الفيجر، تقسمهم كده 4 مربعات 6 مربعات. ماشي؟ وتعملهم فيجر، وكل ده يبقى فيجر 1 ويبقى فيجر 1A فيجر 1B وهكذا. ماشي؟ نفس الكلام في التيبل، بس لازم يبقى الحاجات يعني ريليتد لبعض ينفعوا يعملوا كومبوزيت مع بعض. ماشي؟ وبرضو you should consider حته الهيدلاينز. انت بتكتب الهيدلاين ازاي؟ عنوان الفيجر 1 او الليجند بتاعه، الفيجر 1 فيه كذا وكذا وكذا، وفيجر 1A في يعني فيجر 1 كله على بعضه بيشرح كذا، فيجر 1A بيشرح كذا، B بيشرح كذا. ده بيبقى له برضه ستايل. اب تو كلمه فيجر 1 ديت بتتكتب ازاي؟ بتتكتب فيج 1 دوت، ولا فيج 1 نقطتين فوق بعض، ولا بلاتن، ولا بتتكتب ارقام؟ كل حاجه من ديت
ممكن تاخر لك الارتكل بتاعتك اسبوعين عشان حطيت نقطه بدل نقطتين فوق بعض. ماشي، هيرجعها لك يقول لك لو سمحت حط لي النقطتين دول، مش هيحطها بنفسه، هو لن يتطوع ان هو يعمل حاجه حتى لو هي واقفه على دي بس يعني. وما تعيدش التكست في الفيجرز، وما تعيدش الفيجرز في التكست يعني او التيبلز. حاجه انت قلتها في التكست في مساحه اصغر في سطر ما تحطهاليش في تيبل. ماشي، حاجه محطوطه في التيبل ما تقعدش ترصها تاني كلام في الريزلتس. اوكي، شوف اصغر مساحه تحطها فيها في الارتكل هتبقى التيبل ولا هتبقى الفيجر ولا هتبقى التكست. وعشان كده كمان يقول لك لو حاجه تعبر عنها بتيبل ما تحطهاش في بار تشارت. يقول لك اسوأ حاجه تعملها في بيبر ان انت تستخدم البار تشارت، بتستهلك مساحه زياده في حاجه انت ممكن تقول فيها كلام اكبر. لما تحطها لو حطيت التيبل، لو عملت تيبل، لو فورميوليتد التيبل صح، هيعبر في مساحه اصغر عن يعني بار تشارت محطوط في مساحه محترمه يعني. فدايما كده قيس، لان الريفيور او الاديتور بتاع الجورنال بالنسبه له الريسورسز بتاعته المساحه. هنطلع كام ارتكل في الجورنال بتاعنا الشهر ده، والمساحه بتاعنا عنده فلوس، لان هو لو طبع صفحتين زياده معناها بالنسبه له فلوس، لان هو بيطبع صفحتين في كام الف نسخه. ده بالنسبه للحاجات اللي بتطبع يعني. دلوقتي معظم الجورنالز بتتجه ان هي تبقى الكترونيك بس. ماشي، فدايما كده فكر، انا هكتب الريزلتس ديت هكتبها في تيبل ولا هحطها في فيجر ولا هكتبها في الكلام في السطور. وخد اصغر، يعني لو هتعرف تحطها في اصغر مساحه خد بالحاجه اللي هتدي لك نفس الكلام في اصغر مساحه. ماشي، بعد كده نيجي لاخر حاجه في الكلام بتاعنا وهي الكفر ليتر. الكفر ليتر ده الصفحه اللي بتحطها في الاول خالص قبل الارتكل بتاعتك. انت بتكتبها في الاخر لان انت خلاص خلصت الارتكل وعايز تبيع بقى فكرتك للاديتور. فالكفر ليتر بيبقى مكون من، ده جواب عادي بيبقى فورمال ليتر، دير تشيف اديتور اوف الجورنال الفلاني. ماشي، اديتور ان تشيف بتاع الجورنال الفلاني، لو سمحتوا انا ام كونسيدرينج ان انا ابعت لكم الارتكل ديت عشان تتحط في الجورنال ده وهي ما اتنشرتش فيها، هي اسطمبه ديت بتتكون من اللي انا بقوله ده، فخدوا بيهم نوتس. انا مش حاططها هنا في الارتكل ده، بس ممكن يعني مش حاططها قصدي في البرزنتيشن، بس ممكن نحطها على الايفنت بيج. اول حاجه انت موجهها لانهي جورنال، بعد كده اسم الارتكل بتاعتك زي ما هي في الكفر في الفيرست بيج بتاعت الارتكل، الفيرست اوثر والكورسبوندنت اوثر بتاع الارتكل. بعد كده تهايلايت بالظبط في باراجراف او 2 باراجرافز ايه اللي يخليهم ينشروا الارتكل ديت. ماشي، فلازم تحط the most significant results و the most significant application في الارتكل بتاعتك في ال2 باراجرافز دول. هتختصر البيبر بتاعتك في 2 باراجرافز، فلازم يعني تبقى عصارة اللي انت قلته. ماشي، the most significant results. وبعد كده هتقول ان هي ما اتنشرتش في حته تانية قبل كده، او not under consideration ان هي تتنشر في حته تانية. ماشي، وفلان الفيرست مثلا والكورسبوندنت اوثر. ماشي، دي صفحه واحده او اقل يعني. ماشي، هنا انت المفروض تتدرب على ازاي تبيع الارتكل بتاعتك. كده احنا خلصنا الكتابه. المفروض هتراجع البيبر بتاعتك قبل ما تبعتها لاي حته، او قبل حتى ما تجهزها للجورنال بتاعك.
فهتعمل لها كريتيكال ابريزل زي ما انتوا اتعلمتوا ازاي تعملوا كريتيكال ابريزل. وكل نوع من البيبرز ليه برضه ستاندرد فورمز فور كريتيكال ابريزل. قبل ما تبعتها راجع الارتكل بتاعتك على الفورمز ديت، يعني اعملوا سيرش كده على الانترنت على الكريتيكال ابريزل فورم بتاعت مثلا سيرفي ارتكل او كوهورت ستادي او وات ايفر، واقعدوا شوفوا الحاجات اللي في الارتكل بتاعتكم ديت هل هي فولفيلنج الايتمز ديت ولا لا. بعد كده تديها للبناين ريفيورز بتوعك، او زي ما انا يعني اقول لكم كمان شويه كده زي اللافلي ريفيورز بتوعك، اصحابكم، ناس معاكم في الاسم، لو انت بدات تشتغل يعني نايب حد اكبر منك بسنه او سنتين يقول لك ايه هو انطباع عن الارتكل ديت. ما تاخدهاش يعني ما تاخدش قوي الجوانب الساينتفك قد ما تاخد انطباعاته، ماشي، لان احنا عندنا هنا الكوميونتي لسه مش ويل ديفلوبد فور ساينتفك كريتيكال ابريزل يعني. فانت خد انطباعاته كده، ولو ليه كومنت طبعا على الانجليزي اعتبر نفسك ان انت يعني اسوأ واحد في الانجليزي، ماشي. ولو عندك حد ممكن يراجع لك الانجليزي بتاع الارتكل ديت، حد من اصحابك يكون نيتيف سبيكر او كده، يا ريت يراجع البيبر ديت قبل ما تروح اي مكان. في ريسورسز كتيره موجوده على الانترنت علشان الساينتفك او الاكاديميك رايتنج، زي في كذا كورس على كورسيرا، على ادكس، في حاجات كتير على اليوتيوب. هستاذنكم برضو واحده من الحاجات المهمه جدا ان انتوا تتعلموا الريتوريكال تكنيكس. واحده من تحتها، واحده من الحاجات تحت الريتوريكال تكنيكس ديت اللي هي ادوات الربط. دي فرقت معايا جدا لما اتعلمتها ازاي اربط جمل مع بعض، ماشي. فديت اقعدوا دوروا عليها، اي نوت كفر في البرزنتيشن ديت، ماشي. منهم في كورس تبع ستانفورد برضو على الجزئيه ديت، ماشي. شكرا، احنا خلصنا سيشن 1. لو حد عنده اي اسئله ممكن ناخدها دلوقتي. اتفضل. لو حد هيببلش، لو حد عنده ارتكل وعايز يبعتها الجورنال، للاسف مش هينفع ان هو يبعتها لكذا جورنال في نفس الوقت. لازم يبعتها الجورنال وتترفض، ويبعتها للي بعده وتترفض. حد عنده سؤال تاني؟
نقطه البروفايلنج، انا على فكره فاضل لي 2 سلايدز خلاص. نقطه البروفايلنج ان انا يبقى لي بروفايل على الانترنت الناس تقدر توصل له. ده احنا دلوقتي دخلنا في حته الريكوجنيشن وحته الريبيوتيشن. يبقى لي بروفايل على الانترنت فيه الببليكيشنز بتاعتي. لو انا هنشر، احنا قلنا ليه هننشر في الباب ميد؟ لان اي حد ده اول سورس في الميديكال ساينسز الناس بتسيرش جواه، فلازم البيبر بتاعتي تبقى اندكسد في الباب ميد. خلاص. انا دخلت على دكتور، يعني كنت بكلم احمد امبارح، دخلت على دكتور ما اعرفش تعرفوه ولا لا، شوردري بتاع جينيتكس بتاع اللي هو في سويسرا في سيون. كنت رحت هناك، كنت عايز يعني اخد عنده الدكتوراه يعني. ف ده والله يعني هو اسمه ايه ده، فرانس مونيه اللي بعتني لشوردري. ففرانس مونيه في لوزان دخلت له قلت له دكتور فرانسيس انا عايز يعني اكمل عندكم كده اعمل بي اتش دي. فقال لي طيب ده الباب ميد اكتب اسمك. فقلت له يعني يا دكتور لسه يعني لسه كان ساعتها عندي 1 بابليكيشن وكانت بتاعت التيلي ميديسن اللي هي في الاول ديت. فقلت قال لي لا يعني انت لو عايز تشتغل معانا يبقى تقول ان انت شغال في الفيلد ده اصلا، واللي هيقول لك خليك تقول ان انت اسمك موجود على الباب ميد في بابليكيشنز ريليتد للقصه دي، او انت اكتف اصلا، يعني انت موجود طالما انت موجود على الباب ميد. تمام؟ يعني انت بني ادم كده طول ما انت موجود على الباب ميد. وده كان بصراحه محتاج قوي. وده اللي خلاني بعد كده يعني اركز في حته البابليكيشن. يعني انا الكلام ده كان في اخر 2012 كان عندي بيبر واحده، البيبر كانت المفروض يعني هتطلع بعدها بشهر او 2. ركزت في 2013 و2014 على الموضوع ده. يعني الحمد لله دلوقتي في 7 بابليكيشنز على الباب ميد وفي 2 لسه اكسبتد في شهر يناير. فربنا ييسر يعني عايزين كده نعمل حاجات للاسم يعني ان شاء الله. بعد كده في سكوبس ده هو برضه سيرش انجن بس الناس في حته مميزه كده اللي هو بيحسب لك الاتش اندكس بتاعك. الاتش اندكس بتاعك ده بقى ديفينيشن دلوقتي للريبيوتيشن بتاعتك كساينتست او كاكاديميك. لما تيجي تقدم على اي جوائز جامعه او جوائز الدوله التشجيعيه او التقديريه او كده، يطلب منك حاجه بسيطه كده، يطلب منك الاتش اندكس بتاعك في الفتره اللي فاتت، ويقول لك لو سمحت هاته، ما تجيبوش من اي حته لان جوجل سكولر بيحسب لك الاتش اندكس. هيقول لك هاته من سكوبس. فسكوبس سكوبس مش متاح فور فري. سكوبس لازم تدخل عليه عن طريق اكسس. احنا في الجامعه في سكوبس اكسس، ما اعرفش يعني كان بقى له فتره شغال، ما اعرفش لسه شغال ولا لا. هو ويب سايت بس لازم تدخل عليه من لا اما السيرفر بتاع الجامعه لا اما في اكاديميه البحث العلمي عامله له اتاحه برضه في مصر. جوجل سكولر بتعمل لنفسك ممكن تعمل لنفسك زي كده بروفايل عليه وتحط عليه الببليكيشنز بتاعتك، وهو بيحسب لك السايتيشنز، عدد الارتكلز. السايتيشنز ديت اللي عدد الارتكلز اللي شاورت على الارتكلز بتاعتك، يعني عدد الارتكلز اللي اخذت الارتكل بتاعتك ديت ريفرنس عندهم. فده ثاني ايتم بيحدد الريبيوتيشن بتاعت الارتكل بتاعتك ديت. تمام؟ والاتش اندكس مبني على الكلام ده برضه. يعني الاتش اندكس مبني هو كام سايتيشن حصل للارتكلز بتاعتك في الفتره المعينه الفلانيه اللي فاتت. حاجه ثانيه برضو بتعمل لك بروفايلنج، الاوركيد او الاورك اي دي. ده عباره عن زي سي في بس فور ريسيرشرز. اي واحد فينا لازم يتاكد طالما هو قرر ان هو يعمل ريسيرش كارير لازم يبقى له بروفايل على الاورك اي دي. وهتلاقي اي حد بيجي يعمل سبمشن دلوقتي الارتكلز جوه اي جورنال من المحترمين بيطلب منه لو سمحت حط لنا برضو الاي دي بتاعك بتاع الاورك اي دي ده. وبرضو ممكن تتاكد ان انت ليك سكوبس بيج جوه سكوبس بروفايل كده يعني، وانت ممكن تدخل فيه وتedit المعلومات بتاعتك. تمام؟ وفي بقى حاجه زي الفيسبوك للساينتست اسمها ريسيرش جيت. الناس فيها ممكن تشير ايدياز، ممكن تشير البيبرز بتاعتهم. لو البيبرز دي مقفوله يعني ما هياش متاحه، ممكن تشيرها، تعمل لها شير جوه الحاجات ديت برايفتلي بس ما تبقاش اكسبوزد للبابليك يعني.
دي كانت شابتر. ولو حابين اي اسئله انا تحت امركم. الباركود ده فيه كل الكونتاكت انفورميشن بتاعتي لو عملت له سكان. انا اسف على برضه التاخير تاني. ولو حد عنده اي سؤال انا ريدي للاسئله. المفروض ما ياخدش، يعني تدرب نفسك ان هو ما ياخدش منك ربع ساعه. تمام، لان انت مش بتيفالويت ارتكل واحده الا اذا كنت انت بقى جاي لك تاسك مثلا، والتاسك ديت ان انت تعمل ايفالويشن لبيبر. ما هقول لك حاجه، انا واحده من البوزيشنز اللي انا يعني في يوم من الايام اتعرضت عليا كان ان انا امسك ساينتفك ادفايزر في شركه ادويه كبيره. وكان التاسك بتاعتي ان انا بيقولوا لي لو سمحت اعمل كريتيكال ابريزل للارتكل ديت واعمل لنا عليها برزنتيشن في خلال نص ساعه. تمام، فانت بتعمل البرزنتيشن، انت بتعمل كريتيكال ابريزل في ربع وتعمل البرزنتيشن في ربع. ده المفروض حاجه، ده الحاجه العاديه خلاص. بس انت عشان برزنتيشن، فانت المفروض لما يبقى عندك مواضيع يعني توبكس كتيره او بتكتب ريفيو مثلا في حاجات في موضوع كبير وعايز تشوف ارتكلز كتيره، انت المفروض بتعمل كل الكلام ده في دقايق، 5 دقايق 10 دقايق، تسكرين الارتكل ديت وتشوف اذا كنت هتنكلودت ولا لا، هل هي بتفولفيل الحاجات اللي انت حاططها في دماغك ولا لا في البروتوكول بتاع الريفيو بتاعك مثلا. اوكي، فما هوش، لا مش الوقت مش اوفر استيميتد. حد عنده اي اسئله ثانيه؟ بره الكريتيكال ابريزل ممكن لوحدها يعني. حد عنده اي اسئله ثانيه؟ طيب متشكر جدا، واسف يعني لو حاسين ان انا يعني ما ركزتش في البرزنتيشن قوي، برضو ناتج عن ان الرادياتير مش شغال قوي.